اجي تشوفوا ليا الزين برك على الفيديو جاي يسمع ليا. ياك اختي، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ كي غادية 2026 عندك؟ كي غادا مع شي اهداف؟ كي غادا مع شي قرايه؟ كي غادا مع شي خدمه؟ كي غادا 2026؟ المهم انا كنتمنى تكون 2026 غادا مخيرة عندك، وكنتمنى تكوني كتشلضي ليا في الاهداف ديالك. ياك اختي، كنتمنى تكونوا كاملين بخير، كنتمنى تكونوا كاملين باحسن حال يا ربي. وانا عارفه بلي هاد الفترة هادي ديال جانفيي كتكون صعيبة شويه، حيت كتكون عامرة ب les examens، كيكون البرد، كيكون صعيب تكوني منضبطه، كيكون صعيب تكوني productive وتكوني فرحانه. انا بعدا البلاصة اللي ساكنة فيها راه ما كتطلعش الشمس كاع كاع، ما نقدر نقول لكم ما شفت الشمس من شهر 9 ولا شهر 10. كيطلع الضوء ولكن الدنيا كتكون كلها gris. الا لاحظتوا راه ديما كنصور لكم les vidéos بالليل، ce qui fait ماشي مشكل، كنخلقوا السعادة لراسنا، حنا كنخلقوا السعادة لراسنا ياكو. الا عطيتكم life update غادي نقول لكم باللي انا حتى الان باديه داك ال challenge ديال 90 يوم. الناس اللي عندي في انستغرام راهم عارفين، كنشارك معكم الماكله، كنشارك معكم النهار اللي كندير sport، كنشارك معكم كلشي. ce qui fait اللي ما مفولوينيش في انستغرام دخلوا عندي، غنخلي لكم انستغرام ديالي هنا، يلا دخلوا عندي، انا كنتسنى. ال challenge الصراحة زوين، عاوني انني نضابط في الماكلة الصحية و sport، واخا عندي ال préparation ديال القراية وعندي les examens وعندي شحال من حاجه، كناكل صحي، كنشارك معكم الماكله، كنشارك معكم كل شيء. ce qui fait دخلوا عندي، يلا دخلوا عندي، اش كتسناو؟ يلا يلا. نفكركم ما تنساوش ديروا subscribe وما تنساوش ديروا like la vidéo الى عجباتكم، وتصيفطوها لشي صاحبتكم ولا شي واحد بغيتو يتنفع من الهضرة ديال اليوم. في الفيديو ديال اليوم غادي نهضروا على قواعد اللي خاصك تحطيهم في الدماغ ديالك وتعيشي بهم. سالينا قواعد اللي ماشي اختياريه. هاد القواعد هادو غادي نقولهم لك كاملين، والا طبقتيهم ثقي بيا حياتك غتبدل 100%. شي حوايج اللي طبقتهم انا في الحياة ديالي واللي I swear by them، I swear by them. اول حاجه، الحياة ديالك مسؤولية ديالك، حتى واحد ما غادي يجي يعتقك، المسؤولية ديال حياتك كلها عليك. الا كنتي جالسة دابا وكتسناي شي معجزه تنزل عليك من السماء ولا شي واحد يجي يبدل لك حياتك، هذا راه نوع من التجنب. غادي تبدلي حياتك نهار غادي décider انك تحملي المسؤولية ديال حياتك. حتى واحد ما غادي يجي يعتقك، وحتى واحد ما مفروض عليه يجي يعتق. انت اللي خاصك تعطي الجهد وتخدمي على راسك وتعتني براسك، ما عندك ما ديري. هذه هي اول خطوة باش تبدلي حياتك وباش تنضجي وباش تزيدي لقدام. غادي دوزي حياتك كلها كتسناي اللحظة المناسبه، كتسناي ال motivation، كتسناي التحفيز، كتسناي شي واحد يشوفك كدوزي من شي حاجة ويجي يخرجك منها، وبقاي تسناي. هادشي عمره ما غيكون. وانتي كتسناي وانتي كيسحب لك كديري شي حاجة مفيده، كتسناي وعندك hope وعندك امل على شي حاجة غادا تبدل، ولا ما درتيش الخطوة الاولى غتبقاي ديما كتسناي. ما حدك كتسناي ما عندكش لاش تنوضي تخدمي على راسك، ما حدك كتسناي ما غاديش تواجهي الفشل ديالك، ما حدك كتسناي ما غاديش تواجهي المخاوف ديالك. حياتك بين يديك. ال situation اللي سهلة شنو هي؟ هي انك تكوني متيقه انا واحله، الظروف ما معاونينيش، الماضي ديالي خايب، ظلمت شحال هادي، ما عنديش الزهر، ما واقف معايا حتى واحد. at some point خاصك تنوضي، خاصك تخلي هاد الهضرة كلها موراك وتقولي انا مسؤولة على راسي. الا جلستي تسناي حتى تكوني مستعده، انا اليوم غادي نجي نقول لك you will never feel ready، عمرك ما غتحسي براسك مستعده. عرفتي شنو؟ حتى تكون عندي الثقة في النفس عاد نوض ندير شي حاجه. لا، غادي تكون عندك الثقة في راسك باش غادي تنوضي ديري هاد الحاجه. ما غاديش تولي منضبطة حيت الحياة ولات سهله، ولكن الحياة غادي تولي سهلة حيت انت وليتي منضبطه. عقلية ديال الضحية هي الحاجة الثانية اللي غنهضروا عليها. العقلية الضحية غادي تخليك واقفة بلاصتك. الا بغيتي تبدلي وتغيري حياتك ما خاصش تبقى عندك العقلية ديال الضحيه، ال victim mentality. علاش؟ عقلية ديال الضحية مغرية، بحال شي صوت واقف لك هنا وكيقول لك ما عندكش الزهر، فلان وفلانه هما اللي داروا لك هكا، الحياة ماشي عادله. باش كتفكري بهذه الطريقة it's easy to stay في ال comfort zone ديالك، في المنطقة ديال الراحة ديالك. ما مفروضش عليا نتحمل المسؤولية ديال حياتي، I am a victim. هكا غتبقاي غارقة في الالم ديالك، في الاعذار ديالك، وغتبقاي مخبيه وصغيوره وواقفه بلاصتك. انت اللي مسؤولة على حياتك والمسؤولية ثقيله، ولكن راه باش غادي تحيدي عليك هاد العقلية ديال الضحية ثقي بيا. راه حياتك غادي تتبدل. الظروف اللي كانوا كيبانوا لك خايبين وموقفينك غادي تبداي تشوفيهم كتحدي. الفشل اللي هرسك وحطمك غادي تولي تشوفيه كدرس وغادي تستخدميه باش تزيدي لقدام. قولي انا طرا ليا هكا، صرفقاتني الحياه، مرمداتني الحياه، ولكن والله لا بقيت واقفة بلاصتي، غادي نوض ونتحزم على بنادم ونوريهم علاش انا قاده. كنرفض نخلي اي حاجة طرات ليا واي ظروف يوقفوني على الاهداف ديالي، على الحلم ديالي، على ال vision اللي عندي بين عينيا واقفة هنا. ثالث قاعده، الا كان عندك تقدير الذات طايح للارض غادي تجذبي الاساءه. نعطيكم مثال، واحد الشخص في الخدمة ديالو اللي قالوا ليه كيديرها، اللي قالوا ليه كيقول واخا ما يكونش باغي يدير الحاجة كيقول في الاخر الناس غادي تستغلو، غادي يهز اكثر من الجهد ديالو، غيتمرمد. فملي كيكون عندك تقدير الذات ضعيف كتولي عرضه انك تقبلي التصرفات السامة. المشكلة في الحدود، limits. حطي الحدود مع الناس، ها اللي مسموح وها اللي ما مسموحش، في الخدمة، في العلاقات، في الصداقة، في اي حاجة. تعلمي تقولي لا، ما بغيتش، لا ما نحتاجش نشرح لك علاش، حاجة كضرني كتستنزف الطاقة ديالي، I am out، ما بغيتش. نقصي وقطعي مع الناس اللي كيطيحوا من القيمة ديالك واللي كيتحكموا فيك واللي غادي يخليوك تشكي في راسك. رابع نقطه، الواقع ديالك كيساوي الاختيارات ديالك. حياتك عبارة عن اختيارات، حتى أصغر اختيار كديريه كيدير الفرق. مع من كدوي، مع من كدوزي وقتك، شنو كتاكلي، شنو كديري بوقتك، شنو كتعلمي، شنو كتقبلي، شنو كترفضي، هادو اختيارات. فأول خطوة باش تطبقي هاد القاعدة هي أنك توعاي، ما تحقريش الاختيارات ديالك. عادة صغيرة كديريها كل نهار كتولي الشخصية ديالك ديال غدا. بداي تشوفي حياتك كاختيارات. انت اللي كتسمعيني دابا، علاش ما تبدليش حياتك؟ اختاري مزيان، الاختيارات ديالك هما الواقع ديالك. ندوزو للقاعدة الخامسه، الاحترام غالبا كيجي مع الوحدة. ملي كتبداي تحترمي راسك وديري ال limits مع الناس وتعرفي القيمة ديالك، غادي تلاحظي باللي بزاف ديال الناس ما بقاوش في ال circle ديالك. فباش يطرالك هكا ما تعتبريش راسك خسرتي، اعتبري راسك درتي واحد الغربال، صفيتي ليا البشر. انا غادي نقول لكم القاعدة اللي عايشه بها، نكون بوحدي ومرتاحه حسن ليا من صداع الراس وداير بيا مليون واحد. ما عندي ما ندير بالدراما، ما عندي ما ندير بفلانه تهضر فيا من هنا، فلانه كتنقص من قيمتي من هنا. كنحترم راسي وعارفه القيمة ديالي وما غاديش نقبل شي واحد يستصغرني ولا يعاملني as a second option. انا كنشوف الوحدة كحريه وبغيتك حتى انت تشوفيها هكا. باش كتكوني بوحدك كتبني راسك، ما داير بك لا صداع الراس لا ضجيج لا الناس اللي غادي يهبطوك معاهم. حسن ليك، خديها قاعده، السلام الداخلي حسن من 1000 علاقة خاوية زايداني غير الهم وصداع الراس. والله شحال من بنت كتصيفط ليا message، ملاك ما عنديش صحابات، ما عنديش. انا ما عنديش صحابات، انا اللي كنهضر معاكم دابا ما عنديش صحابات. صاحبتي هي اختي، اختي الله يخليها ليا، صاحبتي هي اختي صافي، هي اللي نقدر نثق فيها ونعاود ليها اي حاجة. ولكن باش ندير صحابات عندي معارف، عندي des collègues، عندي classmates، ولكن صاحبتي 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 لا. الا كنت غنلقى واحد الشخص اللي غيزيدني شي حاجة في الحياة ديالي مرحبا به. صاحبتي اللي غادي تكون حتى هي عندها طموح وحتى هي غادي تموتيفيني على انني ندير بزاف د الحوايج مرحبا بها. الا كانت شي صاحبتك اللي كتحاول غير تطيح منك ياك، ولا العالم ديالها داير غير على الدراري، ولا العالم ديالها داير غير على الدراما، ولا حسن لك تبقاي بوحدك، بقاي بوحدك، بقاي بوحدك وخديها من عندي. غادي تجي عندي دابا في les commentaires تقولي لي ها عندي واحد صاحبتي كتحماق عليا وهذا ما حدك ماشي حسن منها، راه غتحماق عليك. راه ما يمكنش نبقى بوحدي. انا دابا جالسة بوحدي، عايشه بوحدي، و I love هاد ال rythme ديال الحياة اللي عندي دابا. نمشي la salle بوحدي، نرجع بوحدي، نطيب بوحدي، ناكل بوحدي. الراحة الراحة وحق الله الا الراحة. كتهضري مع شي وحده تقول لها مشيت درتي هادي، ومالك درتي هادي، وعلاش درتي هادي، وكون درتي هادي. لا اختي لا لا. المهم ندوزو صافي هكا غنكونوا سالينا الفيديو ديال اليوم. غنحاول ما نطولش عليكم وغنحاول ما نغبرش عليكم. بغيتكم تهلاو ليا في راسكم، بغيتكم تبغيو راسكم، ما بغيت حتى شي واحد يطيح من القيمة ديالكم. بغيتكم عرفتي هاد العام تبلبلوها، بغيتكم ما يوصل الصيف حتى تكونوا خدمتوا على راسكم، وصلتوا لداكشي اللي بغيتو. انا بعدا عندي هاد ال motivation ديال انني ما غادي يوصل الصيف حتى غادي نكون درت شحال من حاجة ان شاء الله. Other than that، بغيت نقول لكم البنات، please ما تستريسيوش راسكم، ما تمرضوش راسكم. راه سمعتها غير الصباح في واحد la vidéo، ومورا 100 عام ولا 50 عام الدار اللي جالسين فيها غيكون جالس فيها بنادم اخر، الطوموبيل اللي عندك غيكون كيسوقها بنادم اخر، الشارع اللي كتمشي فيه غيكونوا كيتمشاو فيه ناس اخرين. Donc ما تعطيوش الحياة اكثر من القيمة ديالها، حنا غير دايزين وغادي نمشيو. Donc عيشوا عيشوا، بغيو راسكم، ما تخليو حتى شي واحد يحدد القيمة ديالكم. عرفوا القيمة ديالكم. انا كنعتبر كل بنت عندها قيمة ديالها، خاصها غير هي تعرفها. شتي لا عرفاتها صافي، it's over for the people اللي دايرين بيها، for everything it's over. خاصك انتي تامني براسك، خاصك انتي تشوفي راسك زوينه، خاصك انتي تخدمي على راسك. كلشي جاي منك انتي، كلشي جاي منك انتي. نوقف قدام المراية ونشوف راسي زوينه، غتجي شي وحده غتقول لي انت ماشي زوينه، غندير لها ناري اش كنت غندير؟ شكون انت باش تقولي لي انا ماشي زوينه؟ انا كنشوف راسي زوينه، شكون انت؟ يلا، كنتمنى ان شاء الله كلنا نوصلوا لداكشي اللي بغينا يا ربي، قولوا امين. يلا، الا وصلتوا لهذا ال moment هذا كتبوا لي امين في les commentaires. يلا كتبوا يا ربي امين يا ربي. ويلا تهلاو ليا في راسكم، كنبغيكم بزاف، bye bye.